طيب احنا عندنا خبر كويس من اللواء علاء ابو زيد محافظ مرسى مطروح. محافظ مطروح. معالي الوزير، مساء الخير يا فندم. اهلا وسهلا. اهلا بسيادتك. اهلا بيك. عندك اخبار حلوه وانت طيب يا فندم؟ تحت امرك. عندي سيادتك اخبار حلوه بمؤتمر اقتصادي في اكتوبر هيقام في مطروح ان شاء الله من يوم 12 ليوم 14 ان شاء الله. 12 14. ايه بقى يعني المؤتمر ده هدفه ايه؟ هدفه التسويق لمحافظه مطروح وعرض فرص الاستثمار كويس على المستثمرين المصريين والاجانب. كويس. وصاحب الفكره كل شكر وتقدير لسياده المهندس ابراهيم محلى رئيس مجلس الوزراء. كويس. هو صاحب الفكره دي لما شرفنا في محافظه مطروح مع الساده الوزراء وطرحنا عليه فرص الاستثمار الموجوده في المحافظه. تمام. وكان ده بالمناسبه برضه يا فندم الحضور ده اول مره من 12 سنه ان يحضر محافظه مطروح مستشار مجلس الوزراء. اول مره يحضر لكم رئيس وزراء؟ طبعا من 12 سنه. دي حقيقه برضه يا فندم، يعني سيادتك شيء يذكر يعني. معلش الحمد لله ان احنا وصلنا لمرحله ان رئيس الوزراء راح، يبقى ده احنا ايه، سيبك من اللي فات، يبقى بنتكلم في اللي جاي. رئيس الوزراء اقترح عليه على حضرتك مؤتمر اقتصادي. احنا اتفضل يا فندم. لا اتفضل سيادتك، انا بقول لسيادتك رئيس الوزراء اقترح عليك. يا فندم لما عرضنا على سيد مجلس الوزراء فطرحنا الفرص الاستثماريه، فاساسه كان هو ليه الرؤيه ان مطروح ستكون قاطره التنميه لجوه مصر العربيه. مطروح دي محافظه جباره، دي محافظه جباره فيها شغل الزراعيه والصناعيه والسياحيه الموجوده فيها التي لم تستغل بعد. ده مطروح ديت انا افتكر فيلم شاطئ الغرام ده اتعمل في الاربعينات الخمسينات بالكتير. ده صحيح. وغنت لها ليلى مراد من 60 سنه. ده صحيح يا فندم. فاحنا فندم على ضوء الطرح ده سافرنا دبي بعدها بحوالي شهرين للتسويق لفرص الاستثمار في دبي. طيب. بحضور اكثر من 50 شركه عربيه من دول مجلس التعاون الخليجي العربي. طيب. وبالفعل كان في ترحاب عالي جدا. استقبلوا الدعوه كويس يا فندم؟ استقبلوا الدعوه كويس. طبعا. طيب. واحنا اخذنا تلقي منهم طلبات على عروض اوريدي بالفعل. تمام. وان شاء الله هيشاركونا هذا الفعاليات المؤتمر. طيب. واحنا في المؤتمر التمهيدي من حوالي 4-5 ايام عملنا يا فندم وقعنا عقود ب 18 مليار لصالح محافظه مطروح. تمام. عايزين بقى من سيادتك في المؤتمر ده زي ما الناس عملت في قناه السويس كده، نعمل لهم ايه؟ مشروع محدد يتكلف 5-6 مليار نساهم فيه كلنا، ويبقى شركه مساهمه، اي حاجه زي ما تشوف سيادتك ويشوفوا بتوع الاقتصاد. 5-6 مليار بس يا فندم؟ لا يعني حاجه الشعب يحس ان في حاجه معينه زي قناه السويس اقبلوا لانه مشروع محدد وواضح ومشروع قومي. تعمل لنا ضمن المؤتمر ده مشروع قومي شركه. حاجه اكبر من كده ان شاء الله يا فندم. طيب. يعني يقود اول حد يعرفها من خلال برنامج سيادتك الطيب. من فضلك. عندنا مشروع انشاء ميناء في منطقه النجيله في مطروح. وبيدرس حاليا معرفه الجهات المعنيه على راس هيئه عمليات القوات المسلحه. وان شاء الله سياده الوزير هاني ضاحي هيعلن عنه خلال القريب العاجل. بعد عرض على سيد مجلس الوزراء، وده احد المشروعات اللي هتخش في هتتجاوز قيمتها 60 مليار يا فندم. طيب تمام سياده المحافظ، يعني احنا في خدمتك في اي حاجه عايز توصلها للناس. العفو يا استاذ محمود. لا اي حاجه في مصلحتك، انت بتعمل لمصلحتنا كلنا، فاحنا في خدمه بعض كلنا، انت في خدمه الناس واحنا كمان، فاحنا في خدمتك في اي اخبار جديده. هنخلي زمايلنا معلش يزعجوك ويتابعوا معاك تفاصيل المؤتمر ان شاء الله. اهلا وسهلا يا فندم. ان شاء الله. شكرا معالي الوزير علاء ابو زيد محافظ مطروح.